بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين. إن شاء الله هنبدأ مع بعض في جزئية الهايرنج الإمبلوي والبندنج إمبلوي والنون وركر إمبلوي. تعالى كده نبتدي خطوة خطوة. أنا هنا هعمل نيو بيرسون. البيرسون اتفقنا إن هو ممكن يكون إمبلوي أو contingent worker أو bending worker أو non worker. تعالى كده نعيد تاني بسرعة موضوع الهايرنج الإمبلوي. باجي هنا خطوات بسيطة جدا واحنا اتكلمنا فيها. 1/1/2005. ايه السبب هاير؟ وطبعا ده احنا شفناها التاسك البسيطة. الاكشن ريزون نيو امبلوي وده احنا ضفناه اوريدي بايدينا. الليجال امبلوير، تعالى كده نشوف هو انا عاملها سي اس اس ولا اكس اكس سي اس اس. تمام، في سي اس اس بالفعل. ال جي تمام. وهاجي هنا نون اس. طبعا البيرسون نمبر هو هيجنريت اوتوماتيك. النون اس اي اسم. احمد مثلا، مستر عمرو اندرسكور عمرو. انا بس عشان لو عملت تشيك على الفيرست نيم ولاست نيم ما يطلعليش اي رساله. هلال. الفيرست هنا مش required. social insurance، عندك social insurance ولا لا؟ ال national identifier، كل دي طبعا دي عاديه. هيكون ايه national identifier. واحط هنا اي مجموعه ارقام. مفيش validation على الثيم ده عامه. تمام، خلصت هنا المرحله الاولى. هعمل next. واخدين بالنا طبعا هنا الاكشن هاير والاكشن ريزون بالنسبه لنا النيو انترفيو. والتايب طبعا الوركر تايب هو هنا انترفيو عشان نشوف بس الفروق ما بين الانواع التانية. ايجيبت هنا جيزه وليكن. تعالى نكتبها بايدينا مفيش مشكله. جيزه جيزه. الفون ديتيل انا مش ههتم بالديتا دي دلوقتي لان احنا خلاص شفناها في فيديو بشكل مفصل يعني. والايميل واتكلمنا عن الداتا دي بالكامل. اللوجيستيف انفورميشن برضه كل الداتا دي احنا اتكلمنا عنها بالكامل. فانا ههتم بس بالفروق الجوهريه ما بين كل تايب وتايب. هاجي هنا هعمل نيكست. بتجيلي بعد كده الامبلوي انفورميشن نفسها. هنا طبعا كان الموضوع كان على التيرم. تمام، فهنا بحط معلومات البيزنس يونت. I think كانت CSS. تمام، موجودة بالفعل. الكونتراكت ديتيل بنحدد التايب بتاعه لو هو متسجل في اللوك اب. والديوريشن بتاعته بيانات التعاقد. هنا بقى موضوع الجوب. تعالى وليكن نشوف بوزيشن. انا كنت عامل تقريبا بوزيشن اتش. انا مش فاكره طبعا اسماء البوزيشن اللي انا كنت عاملها ايه. تعالى كده نشوف هل في حاجه هنا في الليست هتطلع قدامنا على طول ولا لا. تمام، في اتش سي ام كونسلتنج. بصوا بقى هنا مجرد ما اخترت ال HTML consultant هيحصل دلوقتي السينكرونايزيشن يعني تسمع بس في الفيد. بصوا الداتا هنا دي كلها اتكتبت لوحدها. ده اللي انا كنت بقول لكم عليها على موضوع السينكرونايزيشن.
انت عشان مفعل synchronization على مستوى ال HCM information، فالداتا دي كلها من غير اي تعب نزلت على طول. تمام. كل دي حتى فترة الاختبار بتاعته، النوتس بيريود بتاعته قد ايه، وليكن مثلا 3 شهور، 3 months. وبعد كده بقى موضوع البيرول ديتيل، الكولكتيف اجريمنت، لو في زي نقابة او حاجات زي كده، تبتدي تحط بياناتها هنا، بيانات نقابية او حاجة خاصة يعني بالوظيفة دي، بالموظف ده بتبتدي تحط الداتا بتاعته. بعد كده هنلاقي موضوع الكومبنسيشن، اللي هي طبعا بقى السالري بيسز بتاعته بتفاصيلها، دي اتفقنا ان احنا ان شاء الله هنتكلم فيها لما نوصل لموضوع البيرول. تمام. هنا دي موضوع الكومبنسيشن. فكرة بقى موضوع السالري هياخد ايه بالظبط على مستوى الاساينمنت، ولا السالري بتاعته هتبقى على مستوى الترم ولا ايه، وابتدي بحط الداتا بتاعته. طبعا الحاجات دي احنا اتكلمنا فيها قبل كده. وبعد كده هنا بعمل نيكست، وفي الاخر خالص هعمل له سبميت. اداني ريفيو عن الداتا المتاحة، وبعد كده هقول له سبميت كده. خلاص انا كده عملت هايرنج للامبلوي. تعال نشوف الشكل التاني لو انت حابب تعين نون ورك، وايه الاختلافات في الفيلدات الجوهرية. ماشي. بنكونفيرم طبعا خلاص كده، يعني الهايرنج بروسيس بالكامل تمت للامبلوي. تعالى دلوقتي نشوف بقى النون وركر، ونشوف ايه الفروق ما بين النون وركر والبندنج وركر وكل التفاصيل اللي متاحة. تعال هنا نقول له نفس القصة، 1/1/2005، ده كده هيبقى نون وركر. بص، أول اختلاف هنلاقيه الأكشن. طبعا لو مهنجة شوية معلش، هو بيبقى مشكلة انستنس مش أكتر. الليجال امبلاير بتاعتي CSS. طيب أول اختلاف هنا أهو، نختار أي حاجة. طبعا هنا دي لازم نختار منها اوبشن لأن هي ريكوايرد. هنا بيقول لي النون وركر تايب، وده برضه تاني اختلاف اهو ظاهر قدامنا. نختارها وليكن مثلا اي حاجه، هل هو فولنتير ولا نون وركر بيد، وكل دي طبعا برضه بالنسبه لنا لوك اب نقدر نملاها. نون از التايتل ايه بالظبط. هحط اي داتا بقى، انا هنا مش فارق معايا الداتا بعينيها. الجندر بتاعه، date of birth، السوشيال، عنده سوشيال ولا لا، نو او يس. بعد كده الناشونال ايدنتيفاير، هي دي ممكن توقفني، يعني دي كده ممكن توقفني. تعالى كده نجرب نعمل سيف. اه طبعا ممكن توقفني اكيد، وهي مش مشكلة يعني مش مشكلة عندي حاجة فيها غلطة، هي مشكلة انستنس بس، تهنيجة انستنس. طيب فاحنا هنا عامة ملاحظين أول اختلاف، سيرش
ريفرش برضك. طيب كانسل ونحاول نرجع تاني، مفيش مشكلة. طب احنا هنا ملاحظين أول اختلاف اللي هو في موضوع الأكشن وموضوع النون وركر تايب. دي ما كانتش موجودة طبعا عندي في الامبلوي العادي. تعالى نضيف تاني. طب نسيبها بقى زي ما هي النون وركر طالما بتهدد. اوكي، التاريخ 1/1/2005. ده أول اختلاف، خلاص احنا كده شفناه. الليجال انتيتي CSS. يعني واضح إن حاجة بتتعدل التانية بتبوظ. CSS تمام. النون وركر تايب بنحط volunteer مثلا، متطوع. اللاست نيم أو النون اس نحط أي حاجة. هي داتا بقى. أنا هنا طبعا دلوقتي مش مهتمة بالبيانات أكتر من إن أنا مهتم أوريك الفروق ما بين كل تايب. نو أو يس. تمام. يبقى كان أول اختلاف عندي في الأكشن والأكشن ريزون. طبعا أنا مش عايز أفتحها عشان بس مفيش حاجة تانية برضه يا جماعة. تعالى نشوف. تمام. دي برضه احنا اتفقنا إن هي لوك أب تقدر تملاها بإيديك. وهنا النون وركر تايب بتحدده من هنا. بعد كده البيرسونال انفورميشن واحدة والامبلوي انفورميشن واحدة. بيفرق معانا بقى في هنا في الكومبنسيشن. تالت اختلاف الكانتري برضه ايه ايجيبت. هنا جيزة. جيزة. والفون بقى والايميل والليجستيف انفورميشن بتاعتك والفيزا والجنسيه والفيزا، معلومات الجنسيه والفيزا والفيزا، ولو في كونتاكت بتضيفها. دي معلومات خلاص احنا عرفناها. بنبتدي نعمل نفس وبعد كده نكمل البيانات بتاعتنا. هنا الكونتراكت التايب برضه بتاعه بتاع الكونتراكت مثلا استشاري. دي برضه لوك اب نقدر نضيفها. تمام. initial durations وكل الداتا دي مش required عندنا. هنا البيرسونال تايب بتاعي زي ما احنا شايفين volunteer CSS. وهعينه على نفس البوزيشن برضك عشان يحصل موضوع synchronization ونشوفه لتاني مرة. هي وظيفة اللي متاحة. ألاقي هنا بالفعل موضوع السynchronization يتم ويحصل عندي فيل للداتا دي بالكامل اللي متاحة. طبعا عندي حرية التعديل، يعني الموضوع مش خلاص هو يعني الداتا اتحطت فكده الموضوع انتهى. لا، عندي إمكانية التعديل. عندي هنا بقى حاجتين برضك مهمين جدا. موضوع المانجر ديتيل، مش عارفة أنا اتكلمت عنها في فيديو سابق ولا لأ. مين المدير الشخص ده؟ فتعالى كده نقول والله إن مدير الشخص ده اللي هو عمرو، ده احنا كنا لسه شايفينه من شوية. طبعا بحاول أتعامل مع الانستنس على قد ما أقدر. يبقى في فترات معينة كده الانستنس يعني معلق فيه، فبنحاول أهو.
هي عامة لو هنيجي مش هكمل الجزئية دي عادي وبحطها في فيديو لوحده. يبقى أنا الفيديو ده هيبقى الهدف منه بس إن أنا أوضح الفروقات ما بين كل طالب. أوكي، ده اتضاف أكتر من واحد بالفعل أصلا، مش واحد بس. ريموف حاجة هنا والله هقول إن مدير الشخص ده، الشخص اللي إحنا كنا لسه مثلا ضايفينه أو أي شخص تاني. أنا كنت ضايف قبل كده حد باسم هلال. وهاجي هنا أقول إن هلال ده هو اللاين مانجر بتاع عمرو. تمام. أوكي، أنت جايب الشخص اللي أنا لسه ضايفه. آه لا، أنا مش عايز ده. في مور، تيجي نشوف كده هل في مور ولا لأ. ده كده هو أكنه بيعينه هو مدير نفسه. سيرش. مهم. طيب نحط بس أول 3 حروف CL. أو كنت تقريبا كنت أنا ضايف قبل كده موظف اسمه أحمد. سيرش. تمام. أحمد هلال أهو، كان HR consulting، وأقول له أوكي. كده أنا ضفت الشخص ده إن هو اللاين مانجر للموظف ده، هو مديره المباشر. وأقدر هنا من التايب برضه أختار هل هو البروجكت مانجر بتاعه ولا هو اللاين مانجر بتاعه ولا هو مثلا أي حاجة تانية، ريجنال مانجر ولا إيه بالظبط. فهنا حددت التفاصيل دي. بعد كده عندي حاجة اسمها تمام دي بيانات النوتس بيريد والكلام ده كله. preparation period دي برضه جاية من السنكرونايزيشن. طيب ده عشان هو اوريدي نون وركر. برضه كده مفيش ان هو بيدير مين اللي هو دايركت ريبورت او الناس اللي بتريبورت للموظف ده، لان هو اوريدي نون وركر عندي. فده برضه تاني اختلاف متاح زي ما انتم شايفين اهو. برضه من ضمن الاختلافات المتاحة ان الريبورت دي مش متاحين. ده جاي شخص مثلا اوت سورس او خلافه. فتمام، هاجي هنا هعمل نيكست. اخر خطوه بقى اللي هي طبعا بالنسبه لي مهمه جدا، موضوع الكومبنسيشن. اوريدي زي ما انتم شايفين كده مفيش اي معلومات بقى. السالري بيسز اللي على مستوى الاساينمنت والحاجات اللطيفه اللي كانت ظاهره معانا مش متاحه دلوقتي. اوكي، خلصت كده الداتا بتاعتي بالكامل. هعمل هنا سبميت ويبقى كده خلاص الشخص ده حصل له هايرنج بالفعل. فده كده الفروق الحاليه اللي ما بين النون وركر. يس. الفروق ما بين الامبلوي العادي والنون وركر كده ظهرت معانا. اوكي تمام. طيب تعال نشوف دلوقتي الكونتنجن وركر اللي هو الحد بيشتغل زي عمالة موسمية. تفاصيله بتبقى عاملة ايه. والبيلدينج وركر الاختلافات عامة طفيفة قوي. يعني تعالى كده نشوف الأول الكونتنجن وركر. نفس القصة طبعا. هنا بقى البليسمنت اكشن بتاعي هيكون ايه؟ هيئات contingent worker. وبعد كده هنا الريزون. تمام اوكي. برضه لان ده مش حد هايرنج. تمام، ده عمالة مؤقتة. تمام. 1/1/2021.
و5. فده أول اختلافات أهي في البيزك داتا. الليجل اللي هو هيشتغل انت عليها سي اس اس برضه. طبعا مجرد ما تختار الليجل انتيتي اللي هي تكون من ايجيبت، حاجة على ايجيبت، بنلاقي هنا على طول ان الداتا بتاعت النون از طلعت، اللي هي النيم فورمات اللي احنا عملناه قبل كده وظهر قدامنا. حط بقى اي داتا. يعني هحط الفيرست نيم بتاعه سي اس اس اتش اي سي اس اس اتش اي، وبقية الداتا بقى خلاص احنا حافظينها. السوشيال نمبر، السوشيال انشورنس، والداتا الثانية اللي هي الناشونال ايدنتيفاير بتاعه. فالداتا اللي هي خلاص اللي احنا اتكلمنا فيها مش هنرجع لها تاني يعني. انت كانتري ايجيبت جيزة. زي ما انت شايف، انت بتكتب بأي فورمات هي بترجع يحصل لها ريفورمات للي موجودة اوريدي في الليستة. جيزة. بقية البيانات العادية برضه مفيش أي اختلاف فيها. نكست. يبقى هي بس البداية هنتفرق في الاختلاف في موضوع الأكشن والأكشن ريزو، وبقية البيانات تقريبا واحدة. هنا برضك مفيش حاجة اسمها هو متعين على التيرم معين، لا هو محطوط للأسايمنت بتاعته على طول. والبيرسونال تايب هنا طبعا موجود إن هو contingent worker. هناك طبعا كنت هتلاقي non worker، بس أنا معلش نسيت أوريها لكم في الأسايمنت. وفي الامبلوي طبعا كان البيرسونال تايب كان امبلوي، ودي طبعا احنا عارفين بنجيبها منين. التاسك خاص بالبيرسونال تايب سي اس اس. يبقى ده تاني اختلاف في البيرسونال تايب. طبعا دي بتتملي حسب انت من البداية التايب بتاع الامبلويز اللي انت حاطه ايه. مش هعدل في حاجة تانية تحت. هنا طبعا في المانجر ديتيل بقى، ورغم ان هو contingent worker ممكن يكون بيدير حد. فهنا ظهرت قدامي الدايركت ريبورت والدايركت ريبورت ديتيل. اقدر هنا اضيف موظفين بيريبورتوا للشخص ده. حد طبعا يكون يا اما وركر يا اما يا اما نون وركر، يا اما حتى يكون انترفيو وبيريبورت للشخص ده. مفيش مشكله. ممكن هنا اقول له سيلكت اند اد واضيف حد تحت الموظف ده. فتعالى دي نخليها بعدين، يعني بحيث ان الانستنس نفسه ممكن يكون الدنيا فيه كويسه شويه. تعالى نعمل نيكست. ان شاء الله لما نيجي نتكلم على موضوع المانجنج امبلوي هنبتدي بقى نضيف موظفين تحتيه ومديرين ليه وهكذا. كل الداتا دي نبتدي نشوفها ونشوف تأثيرها ايه او الامباكت بتاعها ايه على السيستم عندي. مفيش اختلافات بعد كده. هو اوريدي طالما هو يعني شخص contingent worker هيبقى ليه بيز سالري وهيبقى ليه كل التفاصيل اللي احنا اتكلمنا فيها قبل كده. مفيش اي اختلافات بقى. salary basis وبتاعته والسالري اماونت كل الكلام ده متاح برضك معاك. يبقى هي الاختلافات بس في شوية اللوك اب البسيطة بتاعت الأكشن والأكشن ريزون بتاعته، بجانب طبعا البيرسونال تايب. هعمل نيكست وهعمل سبميت. كده أنا عملت هايرنج لكونتنجن وركر. تعال نشوف آخر نوع، وده اللي هيبقى فيه اختلاف عندي في تابة هنا من التابات أو من حاجة من ترين ستوب اللي موجودة فوق هتزيد، اللي هو البينتنج وركر. هيطلع عندي حاجة اسمها employee profile. ده هنا آخر نوع أهو البيندنج وركر.
وليه تفصيلة تانية اللي هو ده دلوقتي حاليا بيندنج وركر، نحوله ازاي يا اما يكون وركر يا اما كونتنجن وركر. هنا ده الاكشن، طبعا ده برضه اول اختلاف اهو، اد بيندنج وركر ده الديفولت 1/1/2005 برضك. هنا طبعا هنا بقى بيقول لي هنا الايه البروبوزد ستارت ديت، الوقت اللي هو اوريدي انت تعينه فيه. طبعا معلش حصل برضك يعني دي مشكله في الانستنس، يعني مجرد بس ما علمت على الفيلد اختفى، فنضطر نعمل ريفرش تاني. طيب ايه البروبوزد ستارت ديت دي؟ ده بيندنج وركر، الوقت المتوقع ان انت هتعينه فيه امتى، فهنا بيظهر لي. وبعد كده هنا بيقول لي البروبوزد ورك تايب لما تعينه بقى، هل هتعينه على انه امبلوي ولا على اساس ان هو كونتنجن وركر؟ ده برضك تاني اختلاف من الاختلافات. والاختلاف اللي ظاهر برضك قدامي هنا بيقول لي هنا موضوع البيرسون بروفايل، ده من ضمن الاختلافات برضك اللي ظهر قدامي. تعالى كده نعمل ريفرش. للأسف حتى الريفرش مش جايبة نتيجة، هضطر كنسل. طبعا الكلام ده يا جماعة برضك في انستنس بتاع عميل ما بيكونش موجود، التحديثات الكتيرة اللي موجودة دي يعني طبعا على طول اوريكل تتبهدل، يعني اس ار مع اوريكل وبيظبطوا لو في اي مشكلة في الناس اللي هي سيرفيس ريكويست مثلا. خلاص انا هنا حددت خلاص هيتعين امتى الموظف ده. شوف بقى انت التاريخ اللي هو التعيين اللي هو هيتعين عليه، وليكن مثلا 20/3/2020، لسه هيتعين في التاريخ ده. اوكي ماشي. هنا هاجي هنا هقول له والله الليجل امبلوير نفسه بتاعه، ان هي ليجل انتيتي اللي هيتعين عليها سي اس اس كالعاده بقى، يعني نفس كل التفاصيل اللي احنا اتكلمنا فيها قبل كده. لما يتعين البروبوزد ورك تايب هيكون ايه؟ هيكون employee ولا contingent worker؟ هنكون مثلا contingent worker او employee ايا كان الحالة بتاعتها هتكون ايه. التايتل بتاعه اي حاجة، النوع سوري اي حاجة، مستر CSS HE2 last name CSS. عنده برضه social insurance ولا لأ. بعد كده هعمل له next برضه. البيرسونال انفورميشن ما فيهاش اي اختلاف، هي بالظبط. فيزا جيزة، الداتا بالكامل بقى بتاعتنا نيكست. هي دي بقى اللي هتظهر قدامنا الاختلاف، تاني اختلاف. هنا بقى بيقول لي والله يعني حط لي مثلا الراجل ده البروفايل بتاعه ايه، شهادة الخبرة بتاعته، شهادة التخرج، الكورسات اللي هو واخدها. فكل دي تفاصيل ممكن اضيفها في البروفايل الخاص بالموظف على اساس ان هو لسه بيندنج وركر، حد لسه هيتعين معايا. بس اوريدي التاسك ده فيه مشكلة على الانستنس التست، بيهنج الدنيا شوية فهتلافاه. وممكن أبص على الانستنس التاني أو أضيفه الجزئية دي تحديدا يعني. بعد كده خلاص مفيش أي اختلاف تاني، هي ده الاختلاف اللي هو البيرسونال بروفايل. ممكن نضيف فيه شهاداته وخبراته والكلام ده كله. بعد كده برضه بحط العقد بتاعه. وما ننساش هنا طبعا حتة طبعا ده هي لأن هو هيبقى contingent worker. ممكن نحط البروجكت الجديد ده، بيبقى حاجة أساسية جدا. تمام. هو حد هيبقى موسمي، علاقته بالشركة هتنتهي إمتى. بعد كده الأساينمنت بتاعته CSS كبزنس يونت. وهنا البروبوزد بيرسون تايب لما بقى يحصل له عملية هايرنج هيبقى إيه. فأنا طبعا مختارها إن هو هيبقى contingent worker.
نفس القصة بقى، البوزيشن بتاعه هيكون ايه، وليه برضه هنا مانجر ديتيل. تمام. واوريدي ده حد لسه ما تعينش، فبالطبيعي مش هيبقى بيدير حد يعني. فهنا في عندي المانجر ديتيل فقط. تمام. اوكي، هعمل بعد كده نيكست. وبعد كده هنعمل سبميت. خلاص، هيبقى مفيش حاجة تانية. أو في موضوع الكومبنسيشن. تمام، في قصة الكومبنسيشن وبعد كده خلاص. والكومبنسيشن ما فيهاش اختلافات، هي نفس الموضوع. ويبقى كده خلاص حصل هايرنج لكل أنواع الموظفين. أنت بس بص طبعا على كل اختلاف من الاختلافات، هتلاقي اختلافات منطقية، يعني هتلاقي حاجات كده باي لوجيك لازم تكون واضحة يعني. أكيد دي مرتب وأكيد دي كل التفاصيل، فمفيش اختلاف في الجزئية دي خالص. وهنعمل فينش كده خلاص، حصل هايرنج لكل أنواع الموظفين. طبعا ده عندي حاليا بيندنج ورك. عايزين بقى في فيديو تاني إن شاء الله نشوف إزاي البيندنج وركر ده أقدر أغير الستاتس بتاعته لوركر أو كونتنجن ورك. في بس حاجة تانية أنا نسيت أعملها، تعالى كده نرجع لها. اللي هو هيحصل له هايرنج اوتوماتيك، يعني هيتغير الستاتس بتاعته اول لما يجي للتاريخ ده اوتوماتيك ولا مانيوال. دي كانت حاجه كانت لازم اعملها. تمام، نرجع كده للشاشه اللي قبليها. هيك، اوكي، مش في الشاشه دي. باك. هو تشيك بوكس كده صغير بنسلكت عليه، او سوري لوك اب صغيره بنتشيك عليها هل هو هيكون مانيوال ولا اوتوماتيك. الكونتراكت، اوكي، اهي include automatic conversion yes ولا no. يعني هل هو هيتحول اوتوماتيك من بندنج في الوقت ده او في التاريخ اللي هيجي ده اللي هو 20/3/2020 هيتحول اوتوماتيك ولا مانيوال. تمام، انت الاتش ار هو اللي هيدخل يحول الاستاتيوس بتاعته من بندنج لكونتنجن وركر او لوركر، ولا اوريدي ايه اللي هيحصل بالظبط. فده اللي احنا طبعا ايه بنشوف. دي بس الحاجة اللي يعني سوري كنت نسيتها. كده خلاص، كده الحمد لله مفيش حاجة تانية يعني. الفيديو الجاي بقى هنشوف إن شاء الله إزاي أحول موظف بيندنج وركر بشكل مانيوال وبشكل اوتوماتيك بتعمل ازاي. سبميت كده تمام. اوكي، هو مفيش خطوات تاني، فهوقف الفيديو عن كده، مفيش مشكلة.